ألم تقرأوا نصوص أهل الذكر من العلماء والفقهاء آباء الشريعة المحمدية الذين حذروكم بشكل واضح وصريح من خطورة الشيعة؟ جن جنونهم من توحد المسلمين وتلاحمهم دفاعا عن غزة، فعمدوا إلى إشعال نار الفتنة لينشغل المسلمون في حروبهم المذهبية بعيدا عنهم. فجأة تحول أفيخاي أدرعي إلى علامة يفهم في دين المسلمين، يحذر أهل السنة من خطر الروافض ويدعوهم إلى التمسك بالرسالة المحمدية. اختلقوا أكاذيب وابتدعوا آراء فاسدة ليفسدوا بها دين الإسلام. تأجيج نار الفتنة لعبتهم لتفكيك محور المقاومة وتشتيت المسلمين، والغريب أن سرديات إسرائيل يرددها عن ظهر قلب كتاب وسياسيون وقنوات إعلامية عربية. وبانت الأمور واضحة أن هؤلاء خونة للأمة. حماس قلت لكم من البداية إيرانية، جناح إيراني، جناح مجوسي للرافضة. أبيتم. أنتم متشيعون رسميا وفق الحديث النبوي الشريف وعلى أسس النظام الإيراني.